بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. وبعد، هذه حقيقة قرآنية في أن الصلاح والإصلاح ليس بالدعاوى النفسانية، بل بموافقة الشريعة المحمدية. وذلك في قوله تعالى: إذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. ادعوا لأنفسهم الإصلاح وهم في الواقع مفسدون يمارسون الإفساد، ولا يشعرون بذلك لاستغراقهم في دعواهم وفنائهم في أنفسهم وغفلتهم عن ربهم. وليست بالدعاوى يكون الإصلاح والفساد، والحكم على ما هو الإصلاح وما هو الفساد إنما يكون بالرجوع إلى ميزان الشرع يميز به بين ما هو صلاح وإصلاح وما هو فساد وإفساد. فلا بد من ميزان من لدن حكيم خبير، وإلا فكل إنسان يدعي لنفسه أنه على صواب، وتصير الأحكام على الأمور في غاية النسبية والسيولة. ولهذا لا بد من حكم من خارج يكون الفصل إليه بين الناس ودعاويهم، فيحق الحق ويبطل الباطل، وذلك هو الله الحق. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون، ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. فالقصة ليست بادعاء المدعي، بل بمطابقة صنيعه لما شرعه الله. فمن وافق الشريعة فهو الصالح المصلح، ومن خالف الشريعة فهو الفاسد المفسد. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا، فأرسله ربه بالحق ليفصل بما أرسله به بين الخلق. فما وافق الشريعة فهو الحق، وهو مراد الله من الخلق. إن الحكم إلا لله يقص الحق، وهو خير الفاصلين. يفصل سبحانه بين عباده في دعاوهم، ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. والميزان الذي يفصل بين الناس ودعاويهم إنما هو ميزان الحق الذي أرسل الله به رسوله بشيرا ونذيرا، ومن ثم فهو الميزان الذي توزن به الأعمال يوم القيامة، والوزن يومئذ الحق. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن ثقلت موازينه بموافقة الشريعة وما أتى به النبي صلى الله عليه وسلم فأولئك هم المفلحون. من وافق الشريعة في عمله
فهو الصالح المصلح المحق في كسبه المثقل لميزانه الموافق للحق سبحانه، فذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق إلا الضلال، فأنى تصرفون. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، والحمد لله رب العالمين.